السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكون في افضل حال. اللي ما عملش اشتراك يعمل اشتراك في القناة ويفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. جاب لكم موقع النهاردة يا شباب مع اثبات السحب، ربح عملات الروبل من الاعلانات. طريقة التسجيل يا شباب زي ما انتم شايفين، دي واجهة الموقع يا شباب. طريقة التسجيل، نطلع يا شباب، ترجم الصفحة يا شباب، دوس على كلمة تسجيل اهي يا شباب، تسجيل. ترجم الصفحة يا شباب، حط اسمك جديد وكلمة تحل الكابتشا وتدوس تسجيل. عشان تسجل تسجيل الدخول يا شباب تضغط على دي يا شباب اللي فوقيها على طول، وتحط البريد وكلمة السر وتدوس على ده تسجيل دخول. أسجل يا شباب وارجع لكم. أنا رجعت لكم يا شباب بعد ما سجلت داخل الموقع. طريقة الربح يا شباب من التصفح ومهمات زي ما انتم شايفين يا شباب. لو كبرنا الشاشة في عندك كلمة تصفح، تضغط على كلمة تصفح يا شباب، بتحل الكابتشا زي كده، تضغط الارسال. انا عملت يا شباب شوية اعلانات كتار وفضلوا دول معايا عشان انا اشرح عليهم. تمام يا شباب، بتضغط يا شباب على كده الاعلان. لو نزلنا تحت يا شباب اسفل الصفحة يقول لك انتظر حتى ينتهي الوقت، استنوا لحظات يا شباب. في اخر الفيديو هوريكم اثبات السحب يا شباب. بيقول لك 8 ناقص 1، هتقول له كام؟ 7 على حسب يعني، بيقول لك ساعات بيقول لك زائد على حسب يا شباب. نرجع شباب، كان عندي 0، لو عملنا فريش يا شباب شوف حسب لي 9، 0.09 من عملات الروبل زي ما انتم شايفين. تحلون بنفس الطريقة يا شباب. نخش على كلمة مهمات، مهمة، في مهمة يا شباب ب2 روبل، وفي مهمة بروبل ونص، وواحدة ب16 ونص، يعني مهمات كتيرة يا شباب. عندك وتدوس الصفحة التانية والرابعة والخامسة، عندك كذا صفحة يا شباب. كل ما تدوس على التاني على التاني بيحولك على صفحات مهمات كتيرة. في مهمة ب50 سنت من عملات الروبل معلوم الدولاري، مش عارف يا شباب، هو كاتبين دولار، في شيء مكتوب روبل وشيء مكتوب دولار، فمش عارف أنا بصراحة يعني. بس الحد الأدنى للسحب يا شباب 1 روبل. عندك اللي هي الهدايا يا شباب، تضغط على الإعلان زي كده وترجع للصفحة، بعدين ترجع لها تاني، بعدين تضغط على أحصل على المكافأة. أعطاك على كده المكافأة زي ما انتم شايفين يا شباب. تمام يا شباب. عندك عناوين الموقع القصيرة دي يا شباب، عناوين الموقع القصيرة اللي هي بيديك اختصار روابط تحلها الكابتشا زي كده وهتكسب منها برضه بنفس كله. طبعا عارف طريقة اللي هو حل الكابتشا والكلام ده كله يا شباب، واللي ما يعرفش يقول لنا واحنا نعمل شرح عن الموضوع ده، سيب لنا تعليق ان شاء الله ونعمل شرح عنه. خشوا يا شباب على الحالات. بيديك 10% يا شباب على خانة السحب. 5% داخل المدفوعات. تمام يا شباب، وده رابط الحالة زي ما انتم شايفين، وهنا بيحسب لك الحالات النشطة والحالات مش عارف ايه، وإجمالي الدخل اللي دخل لك يعني من الحالات. فأنا عندي 0 0 يا شباب زي ما انتم شايفين. إثبات السحب يا شباب لسه ساحب أنا. تمام يا شباب، بيوم 8، بيوم 8 1 روبل يا شباب زي ما انتم شايفين، بيوم 8. ودي كان شرحنا يا شباب، وانتهى الشرح. وإن شاء الله هعمل لكم مواقع حلوة، وما تنساش تعمل like like يا شباب، واشتراك بالله عليكم، like واشتراك وتعليق محفزنا.